السلام عليكم. غادي نديرو تصحيح ديال ديك السلسلة ديال التمارين اللي عطيتكم. غنديرو اليوم التصحيح ديال واحد 3 ديال التمارين، هما لي زيكزيرسيس 8 و 9 و 10 اللي بادية بهم هاديك لا سيري. نبداو دابا نشوفو التمرين 8. دونك شنو عندنا هنايا؟ لو روندمون d'un moteur est défini par nu égale la puissance utile divisé par la puissance absorbée. À partir du bilan de puissance du moteur, montrer que le rendement peut s'écrire sous cette forme. Donc, نبرهنو على أن المردود ديال الموتور اللي حنا عارفينو التعريف ديالو هو لا puissance utile مقسومة على لا puissance absorbée. نوصلو باستعمال هاديك l'équation ديال le bilan de puissance لهاد التعبير هذا. كما قلنا ننطلقو من التعريف ديال لو روندمون هو لا puissance utile على لا puissance absorbée، ونستعمل لو بيلون. دونك لا puissance utile هي لا puissance absorbée ناقص لي بيرت كاملين اللي عندي، لي بيرت جول ستاتوريك، لي بيرت فير، لي بيرت جول روتوريك و لي بيرت ميكانيك. هنايا لي بيرت جول روتوريك هما الغليسمون في لا puissance transmise دونك par définition، وعندي la puissance absorbée ناقص les pertes joule ستاتوريك ناقص les pertes fer هي la puissance transmise. دونك نقدر نكتبها هي la puissance transmise ونعمل بلا puissance transmise وغادي نلقى دونك غتجيني هي واحد ناقص جي في la puissance transmise ناقص les pertes mécaniques. وهنا نقدر إلا بغيت نحصل على ديك ليكسبرسيون اللي بغاو نرد الكتابة ديالي كما كانت. دونك لا puissance transmise هي la puissance absorbée ناقص les pertes joule ستاتوريك ناقص les pertes fer. وحنا جاوبنا على السؤال الأول. إذا هاد ليكسبرسيون اللي برهنا عليها دابا راه بحال القاعدة ديما صحيحة. دابا في السؤال الثاني دايرين اون ابليكاسيون نوميريك، يعني عطاو اكزومبل. Donc, un moteur possédant deux paires de pôles est alimenté par un réseau de fréquence 50 Hz. Au fonctionnement nominal, on mesure donc n, la vitesse de rotation 1425 tours par minute, la puissance absorbée 1,9 kW, les pertes fer 90 watts, les pertes mécaniques 60 watts, courant absorbé 3,4 ampères. Donc عطاونا هاد المعطيات هادو متعلقة بواحد الموتور معين. السؤال الأول calculer le glissement G. إذا هنايا باش نجاوبو على هاد السؤال هذا ننطلقو من التعريف ديال الغليسمون هو NS ناقص N على NS. دونك ما عارفينش حنايا NS هي لا فيتاس دو سينكرونيزم نحسبوها. دونك هي 60 في F لا فريكونس ديال الريزو على بي، 60 في 50 على بي لو نومبر دو بير دو بول راه عطاوه لينا هو جوج. دونك NS هي 1500 تور باغ مينوت، ونعوضها في ليكسبرسيون ونلقى لا فالور ديال الغليسمون هي 0,05 أولا 5%. La question 2. Calculer les pertes joule au stator, sachant que la résistance d'un enroulement statorique est de 5,5 ohms et que le couplage est en étoile. إذا هنايا باش بما أنهم عطاوني لا ريزيستونس دان انغولمون، دونك ليكسبرسيون اللي نخدم بها بالنسبة لي بيرت جول ستاتوريك هي 3 ار في جي او كاري، جي لو كورون سامبل. وبما أن لو كوبلاج راه عندي إتوال، دونك إتوال قلنا كيحافظ على لو كورون سامبل يساوي لو كورون دو لين، دونك إي إيكال جي. نقدر نعوضو ديراكتومون هنايا ونستعمل إي اللي عطاوني في المعطيات اللي هو 3,4 أو كاري. دونك اللي حسبنا هنا غادي تخرج ليا لا فالور ديال لي بيرت جول ستاتوريك 190 واط. السؤال اللي من بعد اون ديدوير لو روندمون نومينال. اذا هنايا ديك الصيغه اللي برهنا عليها في السؤال الاول نقدر نعاودو نستعملوها، قلنا راه صحيحه دائما. دونك هنايا نعوض كل حاجه لانني ديجا حسبتهم كاملين، و
اون ابليكاسيون نيميريك بسيطة وكنلقاو لو غوندمون هو 0,778 أولا 77,8%. السؤال الثالث: montrer que le rendement d'un moteur asynchrone est toujours inférieur à 1 moins G. حنايا اللي كنعرفو على لو غوندمون هو أنه دايما صغر من واحد، ديما لو غوندمون صغر من 100%، صغر من واحد. ولكن هما قالوا لنا بينوا أنه ماشي غير صغر من واحد، ولكن صغر من واحد ناقص لو غليسمون. دونك هنايا فوقاش لو غوندمون ديال شي موتور تيكون لو ماكسيموم بوسيبل، فوقاش الموتور تعطيني احسن مردود. دونك الموتور تعطيني احسن مردود ملي تيكون متيضيع والو، كاع لا بويسونس اللي كياخدها يخرجها ليا بدون ما يكونوا عندي دي بيرت. دونك لي بيرت اللي قلنا ما كاينينش هما لي بيرت فير، لي بيرت ميكانيك ولي بيرت جول ستاتوريك. هادو قلنا انهم تساويو صفر. لي بيرت جول روتوريك ما نقدرش نقول انهم كيساويو صفر، لانهم كيساويو لو غليسمون في لا بويسونس ترانسميز. دونك كيبقاو هادو. واخا الا سمعتو شي مرة في شي تمرين قالك راه لي بيرت لونسومبل لي بيرت ايكال زيرو، ما يمكن ليكمش تقولوا ان لي بيرت جول روتوريك كيساويو زيرو، لانه واخا كاع هما مشاو ليا لي بيرت فير و لي بيرت جول ستاتوريك راه تبقى ليا لا بويسونس ابسوربي. دونك la puissance transmise اللي هي la puissance absorbée ناقص les pertes joule ستاتوريك ناقص les pertes fer. إلا كانوا les pertes fer و les pertes joule ستاتوريك زيرو غتبقى لي la puissance transmise كتساوي la puissance absorbée. يعني ميمكنش، يعني فاش نضربها في الكليسمون ما غاديش تخرج ليا زيرو. و de toute façon حنا ما غاديش نخدمو بها كاع، لأن غنخدمو بديك لا فورمول اللي برهنا عليها في السؤال الأول. دونك هنايا غادي يمشيو ليا لي بيرت فير و لي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت ميكانيك، ويبقى ليا واحد ناقص جي في لا بويسونس ابسوربي مقسوم على لا بويسونس ابسوربي، وغتختزل لا بويسونس ابسوربي. وهذا هو اكبر غوندمون نقدر نوصل ليه، هذا هو لو غوندمون ماكسيمال، هو واحد ناقص جي. ومن هنا كنستنتجو ان لو غوندمون ديال شي موتور اللي هو عادي اللي فيه لي بيرت دائما غادي يكون اقل من هاد لو غوندمون ماكسيمال ديال واحد ناقص جي. ندوزو دابا للتمرين 9. دونك عندنا هنايا un moteur de 3 kW tourne à 2850 tours par minute. Il entraîne un tapis roulant par l'intermédiaire d'un réducteur à engrenage supposé sans perte, dont le rapport de réduction est de 51. إذا هنايا عندي واحد الموتور اللي تيدور بهاد السرعة ديال 2850 tours par minute، هادي هي N ديالو، و لو موتور لا بويسونس اوتيل اللي كيعطينا هي 3 كيلو. وهنايا في لا سورتي ديالو ركبنا واحد لو ريدكتور، يعني دي زونغروناج، هادوك لي زونغروناج اللي فيهم السنان اللي هما كيديروا لا ترانسميسيون دو موفمون. وهنايا الخاصية ديال هاد لو ريدكتور هو انه عنده ان رابور دو ريدكسيون ديال 50/1، زائد انه سون بيرت، يعني لا بويسونس في لونطري. دونك هو هاد لو ريدكتور ركبناه سور لابغ دو موتور، يعني في لا سورتي دو موتور ركبناه. دونك هادي هي لونطري ديال لو ريدكتور. في لونطري ديال لو ريدكتور غادي نلقاو لا فيتاس دو روتاسيون ديال الموتور، وغنلقاو لا بويسونس اوتيل. في لا سورتي ديال لو ريدكتور بما ان لو رابور دو ريدكسيون ديال 50/1 غنلقى السرعة صغارت ولات هي n/50، ولا بويسونس غتبقى هي لانه قالك سون بيرت، يعني كيوصل لا بويسونس كامله. دونك الهدف منه هو انني كنلعب بهذوك جوج حاجات اللي كيكونوا لا بويسونس. دونك حنا راه قلنا ديجا في الدرس ان فيما يكون عندنا الدوران لا بويسونس كتساوي 2 بي على 60 مضروبه في لا فيتاس بالتور بار مينوت مضروبه في لو كوبل بنيوتن في المتر. دونك لو كوبل و لا فيتاس الضرب ديالهم كيعطيني لا بويسونس. دونك هنايا هاد لو ريدكتور شنو كيدير؟ كيصغر ليا لا فيتاس دو روتاسيون وكيكبر ليا لو كوبل، لانه تيحافظ على لا بويسونس. دونك لا بويسونس كتبقى هي بما انني صغرت لا فيتاس قسمتها على 50، راني تنولي تنضرب
لو كوبل يعني القوة اللي غتعطيها هاد الموتور تولي كضربها في 50، هذا هو الهدف ديالو. دونك السؤال الأول قالك calculer le moment du couple à l'arbre du moteur. Donc le couple راه قلنا عنده علاقة بلا puissance utile و la vitesse. Donc le couple utile هو 60 على 2 بي ان في la puissance utile. دونك كنديرو لابليكاسيون نيميريك كيخرج لينا 10.05 نيوتن في المتر. السؤال الثاني calculer la fréquence de rotation en sortie du réducteur. دونك راه قلناها. دونك لو رابور دو ريدكسيون عندي هو 50 على 1، يعني في لا سورتي دو ريدكتور السرعة هي تكون هي السرعة ديال لونطري مقسومة على 50. دونك في لونطري كانت عندي السرعة ديال الموتور اللي هي ان 2850 نقسموها على 50 تعطينا 57 tours par minute. السؤال الثالث calculer le moment du couple en sortie du réducteur. دونك هنايا لو ريدكتور راه قلنا سون بيرت. دونك لا بويسونس اللي غتكون في لا سورتي ديالو هي نيت لا بويسونس اوتيل، ونخدم بالعلاقة اللي كتجمع لا بويسونس بلا فيتيس بلو كوبل. دونك لو كوبل في لا سورتي غادي يكون هو 60 على 2 بي في السرعة في لا سورتي ان ديال لا سورتي في لا بويسونس اوتيل. وهنايا درنا لابليكاسيون نيميريك كتخرج ليا لو كوبل 502.6 نيوتن في المتر. كيما شفنا هاد لو ريدكتور عندي الموتور ديالي كيعطيني واحد السرعة معينة واحد لو كوبل معين. فاش كنركبو مع هاد لو ريدكتور كيمكنني بانني نحصل على واحد لو كوبل كبير بزاف، اون كونتر بارتي السرعة ديال الدوران كنقلل منها. فوالا دونك هذا هو لو رول ديال هاد لو ريدكتور هذا. ندوزو للتمرين اللي موراهم اللي هو التمرين العاشر. Un moteur asynchrone présente les caractéristiques suivantes. Donc عنده 95 كيلووات. دونك هي لا بويسونس اوتيل ديالو. لا بلاك سيناليتيك مكتوب عليها 230 فولت 400 فولت 50 هرتز، وعنده 8 ديال لي بول. Sachant qu'il est alimenté par une ligne triphasée en 400 volts, quel doit être le couplage? هذا هو السؤال الأول. نختارو الكوبلاج. دونك هنا باش نختار الكوبلاج راه ساهلة. كنشوف هادوك لي دو طونسيون اللي كاينين في لابلاك سينيتيك الصغيرة فيهم هي في هي لا طونسيون سامبل خصها تدخل كل وحدة في لي بوبين د الموتور. كنقارنها مع دونك هي 230 كنقارنها مع لا طونسيون ديال الريزو اللي هي 400 فولت. شكون هو الكوبلاج اللي كيشد لا طونسيون د الريزو كيصغرها ليا كيقسمها على 2/3؟ هو لو كوبلاج ايطوال. دونك الا شديتو 400 فولت وقسمتو على 2/3 تعطيكم 230 فولت. الكوبلاج ايطوال هو اللي غادي يدخل ليا 230 فولت للموتور انطلاقا من هاد الريزو ديال 400 فولت. دونك لو شوا هو لو كوبلاج ايطوال. السؤال الثاني calculer la fréquence de synchronisme. دونك لا فيتاس دو سينكرونيزم ان اس هي 60 في اف على بي. دونك راه عندي كلشي 60 في 50 و لو نومبر دو بير دو بول هو 4 لانهم عطاوني لو نومبر دو بول هو 8. دونك كتخرج ليا ان اس هي 750 تور بار مينوت. شنو قالوا لنا من بعد؟ قالك اون مارش لو غليسمون فو 4%. السؤال الثالث اون ديدوير لا فريكونس دو روتاسيون. اذا هنا غادي نحسبوا السرعه باش يدور الموتور. عطاونا الغليسمون ديجا حسبنا لا فيتاس دو سينكرونيزم ان اس. الغليسمون هو ان اس ناقص ان على ان اس. نستنتجو من هنايا ان. دونك واحد الحساب بسيط نلقاو ان ان يساوي ان اس نضربها في واحد ناقص جي ونديرو لابليكاسيون نيميريك وغادي نلقاو ان ان هي 720 tours par minute. السؤال الرابع quelle est alors la valeur du couple utile. Donc le couple utile قلنا هو 60 على 2 بي ان فوا لا بويسونس اوتيل. دونك انا كلشي المعطيات عندي. دونك نعوض لا فيتاس دو روتاسيون ان هي 720 و لا بويسونس اوتيل عطاوها ليا هي 95 كيلووات يعني 95000 واط. تيخرج لينا لو كوبل اوتيل هو 1259.97 نيوتن في المتر.
دونك هنا إلا لاحظتوا راه قالك لو موتور étant très puissant فعلا موتور عنده 95,000 واط، موتور اللي هو puissant بزاف. دونك بما أنه عنده قاع هاد لا puissance قالك on peut négliger ses pertes statoriques et mécaniques. دونك ممكن نهملو les pertes statoriques و les pertes mécaniques. شكون هما les pertes statoriques؟ هما les pertes fer و les pertes joule statoriques. دونك هادو غنهملوهم نعتبروهم كيساويو صفر، بالإضافة لي بيرت ميكانيك تا هما نعتبروهم كيساويو صفر. هانتوما شتو كيما قلت لكم ميمكن ليهمش يعتبروا لي بيرت جول غوتوريك تساوي صفر، لأنه دائما كتبقى عندي تيكون عندي لو غليسمون مضروب في لا بويسونس ترونسميز او روتور، اللي هي في هاد الحالة بما انهم مشاو عندي مبقاوش عندي لي بيرت في ستاتور غتولي هي لا بويسونس ابسوربي نيت. دونك مرة ما غادي تكون زيرو لأن الغليسمون ما تيساويش صفر. دونك هنايا شنو قال لنا؟ pour le régime nominal calculer la puissance électrique absorbée. دونك هنايا باش نحسبو لا بويسونس ابسوربي كاين اللي يقولك هي جذر مربع 3 اف اف كوسينوس في، ولكن انا راه ما عنديش ما عنديش تيار وما عنديش كوسينوس في. دونك الطريقه باش نجبدها هو انني غادي نستعمل لو بيلون دي بويسونس. دونك لي بويسونس ديالي الا كتبت العلاقه ديال لو بيلون، لا بويسونس ابسوربي هي لا بويسونس اوتيل زائد كاع لي بيرت كاملين اللي ضاعو. هنايا لي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت فير ومعاهم حتى لي بيرت ميكانيك راهم كيساويو زيرو. دونك انا غنحيدهم عليا وغنحصل على هاد العلاقة هادي، لا بويسونس ابسوربي كتساوي لا بويسونس اوتيل زائد الغليسمون في لا بويسونس ابسوربي، لأننا عوضنا لي بيرت جول روتوريك بالغليسمون في لا بويسونس ابسوربي حيت لي بيرت مكاينينش. وهنايا عندي هاد المعادلة هادي يعني نجبد منها لا بويسونس ابسوربي هي لا بويسونس اوتيل على واحد ناقص جي. هنا نديرو لابليكاسيون نيميريك نعوضو كل حاجة ويخرج لينا لا بويسونس ابسوربي هي 98,958 واط. السؤال السادس: calculer l'intensité du courant absorbé au stator si le facteur de puissance est de 0,83. إذا هنايا غادي نستعملو دابا هاديك الصيغة ديال لا بويسونس ابسوربي هي جذر مربع 3 اف كوسينوس في، ونجبدو منها لو كورون ابسوربي le courant de ligne هو la puissance absorbée مقسوم على جذر مربع 3 في U la tension ديال الريزو في كوسينوس في. دونك نعوضوهم ونديرو ابليكاسيون نيميريك وغادي نلقاو انها هاد التيار هو 172 امبير. من بعد قالوا لينا on alimente désormais le moteur avec une ligne de 230 volts. بدلنا الريزو، مبقيناش دايرين داك الريزو ديال 400 فولت، بدلناه درنا واحد فيه غير 230. السؤال السابع: كيل لو كوبلاج دو ستاتور؟ دونك هنايا بكل بساطة غادي نرجعو لا بلاك سيناليتيك كنشوفو دائما الصغيرة في لي دو فالور لي مكتوبين فيها هادي لا طونسيون. الموتور خص تدخل ليه 230، ندير الريزو ديالي فيه 230. دونك الكوبلاج لي كيضمن هاد العملية هادي هو الكوبلاج تريونغل. السؤال 8: calculer la valeur efficace de l'intensité du courant dans la ligne. دونك هنايا راه فهاد السؤال هذا واخا بدلنا الكوبلاج ولكن راه لا بويسونس الموتور بقات هي سواء لا بويسونس ابسوربي ولا لا بويسونس ولا كاع دوك المعطيات اللي كانوا في لابارتي الاولى باقيين هما. دونك هنايا بما ان لا بويسونس بقات هي شنو لاحظنا على التيار ديال الريزو نقص، كان فيه 400 فولت ولات فيه غير 230. دونك باش تبقى لا بويسونس هي شنو كيوقع؟ الموتور كيولي كيجر لو كورون طالع. كنهضر على لو كورون ابسوربي لو كورون دو لين. دونك هنايا اذا طبقنا يعني القاعده دونك لا بويسونس ابسوربي هي جذر مربع 3 اف كوسينوس في. دونك اي هو لا بويسونس ابسوربي جذر مربع 3 في او هي ديال الريزو. هاد المره غادي تكون غير 230 وغادي نحصلو على تيار اللي هو اكثر من المره الاولى. المره الاولى حصل لنا 172 بالنسبه للكوبلاج ايطوال. دابا فاش درنا الكوبلاج تريونغل حصلنا على ان كورون دو لين ديال 299 امبير. وهادشي هذا راه هضرنا عليه
شحال من مرة قلنا ان ديك القاعدة ديال دو فالور ديال الكورون ولا دو فالور ديال لا طونسيون اللي كيكونوا في لا بلاك سيناليتيك ديما الصغيرة فيهم سواء بالنسبة للتيار ولا التوتر هي اللي كتكون لداخل في الموتور، هي اللي كتكون لداخل. يعني بالنسبة لا طونسيون هي لا طونسيون سامبل، وبالنسبة للكورون هو لو كورون سامبل. يعني الا قلنا مثلا عندنا كوبلاج ايطوال، نهضرو دابا على التيار، قلنا عندنا كوبلاج ايطوال، اش كنعرف انايا كيلكو سوا لو كوبلاج الصغيره فهادوك لي دو فالور هي اللي كاينه لداخل. دونك الا كانت الصغيره لداخل وانا عندي كوبلاج ايطوال، راه حتى الصغيره هي اللي غتكون على برا، لان الكوبلاج ايطوال فيه اي يساوي جي. في الكوبلاج تريونغل شنو كيوقع؟ يوقع العكس، الصغيره الا كانت لداخل الكوبلاج تريونغل راه ما كيحافظش على التيار، تيصغرو التيار اللي على برا لو كورون دو لين تنقسموها جذر مربع 3 باش نلقاو لو كورون سامبل. دونك سكيفي لا فالور اللي غتكون في لا لين ديما غتكون هي جذر مربع 3 في لا فالور اللي كاينه لداخل، وهذا هو اللي كيفسر هاد النتيجه هادي. وفي السؤال اللي من بعد غيطلبوا منا نلقاو دابا لو كورون اللي كاين في لداخل في الموتور، لو كورون سامبل. Donc, question 9. Calculer la valeur efficace de l'intensité du courant dans un enroulement du stator. Donc, بما أن الكوبلاج تريانغل راه الكورون سامبل هو لو كورون دو لين مقسوم على جذر 3، وكنلقاو نفس ديك القيمة اللي كانت عندنا فاش كنا دايرين الكوبلاج ايطوال. دونك فوالا، حنا دابا صحينا هاد 3 التمارين الأولين. دونك حاولوا نتوما قبل ما تفرجوا في الفيديو حاولوا انكم تخرجوهم وعاد تقارنوا مع النتائج اللي خرجوا في الفيديو. وبالنسبه للتمارين الاخرين كما قلت لكم راه شي وحدين غادي نبقاو نصحوهم في القسم، وشي وحدين غادي نبقاو نصحوهم بحال هكا اون لين.